فيديو قرص إديتين أمر أغفر كن ياش كاسه تاكارين أهو أيورهم تان أتي قفاهم تان يريد إدي عشان دراجنا تابي أنا اشتي تقوى وزنغانا أنا تقواش وان إمهنا أغفر كده فيديو تواتي قوم تا لايكون أني سبسكرايب أني كومنتس أفني أكي ها بوا فيديو وتتوا بناشو اتقيم هواتي سو اتهتنواش ما تهرواش إيه كده فيديو أمر أتاجنيد إشي فيديو إيه أغفر ياشكرا سنسيار أمر أتاشتاش ما تهرو من ناتشاتش ما تهرواش من ونورو ترمد بيوني أسا فيديو أتوجوا بوكمي أتاجواتا أمر لايكاتين أمر مرساتيمتا يو تقرير باشي فيديو أوري شنومي أوري إمرا بني فو يتهمبوني عرفا ما أمنرا مرأة ما أمسان أمنرا غنيني ويأنا يكود أريندا غنيني ويأدي يموري بمن ويأنا دي أنا تواشي أشياء غفر كورا فيديو أوجيني أتينود غفر كورا فيديو أوجون تاندي نورا تتماركوسي أتينود أغغمهويت كمهواسي إيا بايتوها تتاهر أغغوها بامتا أوجوا أهم أنقوا أهم أنقمتا إيا أوجنهواسي مرأة ما أوندرتن هو تادمو وأكا هو شوفني مرأة يور أيدي ورتهان مرأة يور أيدي ورفيتا بتكمي ورتنيا بحري وأكا هو قفاهو ما شوهواي مرأة يور أيدي ورتهان قن مرأة ما أوندره مري فزنرها قويتها يهير دوني هو بفرهواي أنا يوتيوبنيا أكاونت بيوتيوبنيا كسكو أمتا كودا مينا أوجيني أتينود ديتو واش سمو تماتو تاواش أتفتجين واتأرار أتفتجين إيا على فاهو تا فيديو قرص إديتين أمر أغفر كن ياش كاسه تاكارين أهو أيورهم تان أتي قفاهم تان يريد إدي معه وأكا كيئته هو تابتاجني وأكا ولا بغفرنكو كو إدي بأتي باني إنهوي باني إدي وفيديو برنكوهي إنهوي قوم تابا يتوبينيا كسو يتوبينيا دمو بفري بانكوهي شونيا حبيب إريوني شون هوجي حبيب إيري بامتا سرچنو ويدمو حبيب توبي بامتا سرچنو تاقتو قط بامتا قوة بفرفاينيا فرس كستمو غغمانيا يفتان بتلي أريندا بقاتان من مياتفنكا أرينا أهمون برها هيرونكو بو أكاسات إنا مرانين أنا رد أرباكاشو تواشنان أنا إنانان أنا تينود أمرانين أنا دا مين أنا نهواتا أهو أنا نهوا ننرى إنا دمو عشان دراجنا تابي هرنان أنا اشتي تقوى وزنغانا أنا تقواش وان إمهنا أغفر كده فيديو تواتي قوم تا لايكون أني سبسكرايب أني كومنتس أفني أكي ها بوا فيديو وتتوا بناشو اتقيم هواتي ورمنياش بتقام اتقيم هواتي مرأة ما أمندرا هو بإيدي اتشناهم أرى تواش بتقام كبار زنغاقا بتقام بكبار إقفانش ورمنيا تقوى شو السلام عليكم أكد واير أنك نور أنزين كتربك مرري ورمنيا مرري بتقام